جزائرية تستغيث بعد ما نظام الكابرانات هدم ليها المنزل ديالها وشردها في الشوارع بعد ما مسكينة كانت كتجمع فلوس العيد باش تقوم بشراء كبش، في حين انها كترجع للمنزل ديالها وكتلقى نظام الكابرانات هدم ليها المنزل ديالها وخلاها مشردة بدون مأوى. في ديورنا مستورين، كنا في ديورنا مستورين قبل ما يهدموا، قبل ما يديروا اي حاجه يبعثوا لنا انذار، يقولوا لنا حين نهدموكم، يعطونا سكنات ما على باليش انا يعوضونا، ما يخلوناش متراميين. قولوا لي دوك الناس اللي ما عندهاش 1000 كنا نخبوا الكبش العيد قسما بالله. اخواني الكرام الفيديو غير كنا نخبوا الكبش العيد، كنا ناكلوا لقمه ونحبسوا غير باش نلموا الكبش العيد، مع التالي شوفوا كيفاش داروا لنا. هذا الفيديو اخواني الكرام غادي يكون رد على دوك الجزائريين او بالاحق نقولوا الكراغله، لانه اللي كيستهزئ وكيسب المملكه المغربيه والمغاربه وكيستهزئ بالناس مساكن اللي خرجوهم من ديورهم وتم الهدم ديال المنازل العشوائيه اللي كاينه في المغرب اللي كتملكها الدوله باش تقوم ببناء منازل جديده او مشاريع جديده. هذا الفيديو غادي يكون رد عليهم لانهم ضصروا علينا بزاف، واللي ما مربيش غادي نربيو. كما شفتوا اخواني الكرام في الفيديو، شفتوا نظام الكابرانات كيفاش كيتعامل مع الشعب ديالو، كيفاش كيقوم بالهدم ديال المنازل وتشريد الشعب ديالو في الشوارع بدون ما يعطيهم تعويضات ولا منازل جديده. في هذا الفيديو غنكشفوا لكم الحقيقه الكامله ديال الجزائريين اللي كيضلوا يسبوا في المغاربه واللي كيستهزئوا بالمغاربه، وهما خوتي كما كنقولوا اللي الباب ديالو او الشرجم ديالو من الزاج ما يضربش الناس بالحجر. كملوا الفيديو. مع التالي شوفوا كيفاش داروا لنا، مع التالي شوفوا كيفاش داروا لنا، شوفوا وعلاه عندنا ورقه تثبت باللي شرينا على الشاري، وشحال شرينا بدراهم وشحال شرينا من متر. انا دابا نتوما الدوله ديالكم والكابرانات اللي حاكمينكم كيقوموا بالتشريد ديالكم وكيقوموا بالهدم ديال المنازل، وكتشوفوا في داكشي اللي واقع عندكم عوض ما تصلحوا المشاكل الداخليه ديالكم وتعطيوا الضوء وتتكلموا على المشاكل الداخليه، كتكلموا على المشاكل اللي خاصه بالمغرب. دابا المشاكل ديال المغرب المغاربه اولى بها، والمغاربه كيتكلموا على المشاكل ديالهم، الصحافه المغربيه كتتكلم على المشاكل اللي كاينه في المغرب. اما في حين كنشوفوا الصحافه الجزائريه كتسلط الضوء غير على المغرب، تتكلم على المشاكل ديال المغرب وكتخلي الواقع المرير والسيء اللي كيعيشوا الشعب الجزائري المغلوب على امره كتخلي ما كتبينوش في الحقائق، ما كتبينوش الصحافه ديالها، حيت ما تقدرش لانه الصحافه الجزائريه متحكمين فيها الكابرانات. من هذا الفيديو خوتي المغاربه خاصكم تفهموا علاش هاد الكراغيله ما كيقادروش بانهم يتكلموا على المشاكل الداخليه ديالهم، لانه الا ناضوا يتكلموا عليها غادي يشدوهم في الحبس وغيعطيوهم الهراوه. يعني هذا الشيء علاش تيتعرضوا للقمع كيتعرضوا للعنف من طرف الكابرانات ديالهم، داك الشيء علاش ما كيقادروش يهضروا على المشاكل الداخليه ديالهم، في حين انهم كينوضوا يتكلموا على المغرب ويتكلموا على المشاكل الداخليه ديال المغرب وكانهم ما كرهوش بانهم يكونوا مغاربه، ولكن مستحيل ما يقدروش بانهم يكونوا مغاربه، لان الشعب المغربي شعب حر كيتكلم على المشاكل ديالو، وجلاله الملك نصره الله كيعوض الشعب ديالو بمنازل جديده وكيعوضوا بالحقوق ديالو. يعني اي حاجه كتدار كتكون مخطط ليها. وفي هذا الوقت اللي كنتكلم فيه انا خوتي راه تم بناء ديال المنازل، غيتم التفريغ ديالها ديال دوك الناس اللي تم الترحيل ديالهم من دوك المنازل العشوائيه، وغيتم التعويض ديالهم، وكاين منازل جديده كيتبناو في المستقبل ان شاء الله. كلشي غادي يتعوض وكلشي غادي يولي عنده منزل خاص به. المهم كنتمنى بانني نكون وضحت لكم الصوره شنو كيوقع في الجزائر والظلم والحقره اللي كيتعرض ليها الشعب المغلوب على امره في الجزائر، باش تعرفوا اخوتي هادو اللي كيستهزئوا بالمغرب وكيسبوكم راه في وسط بلادهم عايشين الرعب، ما يقدروش يتكلموا على المشاكل ديالهم، الا تكلموا مشاو فيها. المهم اخوتي ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع مغاربه كاملين داخل الوطن وخارج الوطن باش توصل لهم الرساله وتوصل لهم الحقيقه، ودعمونا بواحد لايك واشتراك، هادشي اللي كاين، وتحياتي.